هنا هاي الفرقة دائما متوقفين هنا يستقبلون السواح. أول ما يشوفون السواح يبدأوا يعزفوا حتى يعطيهم شاباش. هنا بعض الفواكه المجففة. هنا المرة دا تعزمنا على السجق، أنواع الفواكه. وغيغي تيريس يا؟ وغيغي أيوه. الأخ هنا أحد الباعة أقول له النقل مباشر دا أصور، يقول لي لعد ما طول نقل مباشر تفضل اشتري من عندي حتى يكون الموقف أحلى. شنو قال؟ شكرا عزيزي. ما هتلاقي خصم وغير عراقي هايرون سورياي هايرون հայաստանից։ Մեր հայերեն թվառողջություն լի, Իրաքի հայերեն թվառողջություն լի, խախադություն լի։ Այ تو ապրես։ Ապրես։ Մեր հայերեն առողջություն, խախադություն։ Եվ արաբերեն ով կրնա ասես սալամ ալեյքում Իրաք։ السلام عليكم يا العراقيين. السلام عليكم الاخيني والامارات العربيه والمملكه العربيه. عافيه. تركيا.